بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ما شاء الله. يا رب يا رب يا رب صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. وإبراهيم الذي وفى
تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء وأن إلى ربك المنتهى. وأن إلى ربك المنتهى. وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحان الله. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى
من نطفة إذا تمنى وأن إلى ربك المنتهى يا رب يا رب. وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى سبحان الله ما شاء الله. وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله سبحان الله ما شاء الله
ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة والمؤتفكة أهوى وغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة صدق الله العظيم